أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم فلن يغفر الله لهم فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون. فلا تهنوا نون پڑھو نا، تہنوا. وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلم وأنتم الأعلون. وأنتم الأعلون. فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون. فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون. وأنتم الأعلون. والله معكم ولن يتركم أعمالكم. والله معكم ولن يتركم أعمالكم. إنما الحياة الدنيا لعب ولهو. إنما الحياة الدنيا لعب ولهو. وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم. وإن تؤمنوا نظر نہیں آ رہا آپ کو. تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم. وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم. وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم. ولا يسألكم أموالكم. إن يسألكموها فيحفكم. فيحفكم. تبخلوا ويخرج أضغانكم. ويخرج أضغانكم. ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله. تدعون لتنفقوا في سبيل الله. فمنكم من
يبخل فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم जाओ इसे अच्छी तरह याद करके लो।